السلام عليكم la team، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. كما عودناكم فيما يخص سيارة Renault Clio 4 من ميكانيك وكهرباء وتعديلات وتحديثات و MediaNav. اليوم رايحين نبدلوا ال kit chaîne، ال kit courroie distribution، يعني ال courroie distribution مع ال tendeur تاعها. Donc انا عندي موتور 1.5 dCi 85 chevaux، راني ماشي بها 90,000. Donc هو يقول لك في la maison Renault عندنا في الجزائر يقول لك تمشي تبدل على 60,000، و رونو في l'Europe يقول 100 120,000، تقدر تبدلها حتى 100 120,000. Donc انا راني ماشي بها 90,000 وراني بنبدلها. عندي انا ال kit ها ولا راه هنايا، kit d'origine تاع رونو. هذا ال kit d'origine تاع Renault. Donc واش يجي فيه؟ Donc voilà، يجي فيه courroie distribution. Donc هنا courroie distribution هذه Renault d'origine. Voilà، هذه فيها 123 dents، 123 سنة، 123 dents. يجي فيها tendeur. Donc ال tendeur تاعها، voilà. Donc هو هنايا ال tendeur تاعها بال référence Renault، ويجو فيها les deux galets. Donc هادو les deux galets تاعها. هذا واش كاين في ال kit. Donc اللي عنده 1.5 dCi la 85 chevaux تجي 123 سنه، اللي عنده la 110 chevaux تجي 119 سنه، وجماعه ال 1.2 essence la 75 chevaux يجي 95 درسه، يعني 95 dents. هادو ثلاثة les trois kits اللي كاينين. Donc جماعة ال 80 chevaux، 85 chevaux، 90 chevaux كيف كيف 123 dents. جماعة ال 1.5 dCi la 110 chevaux 119 dents، وجماعة ال 1.2 essence 75 chevaux 95 dents. جماعة 09 TCe la chaîne métallique ما تبدلش فوق ال 200,000، الا دير فيها الحس ولا تسمع فيها des تشوف فيها des vibrations ولا حاجة. هذه هي. Donc نبداو بسم الله على بركة الله. Donc عندنا نطلعوا الدراجة، نطلعوا على جهة برك. Voilà. Donc هنايا باش نليبيرو le support عندي la girafe نكروشيها في الكروشي تاع ال support تاع ال moteur. Donc انا نستعمل هنا نستعملو courroie قديمة باش donc يطلقها شوية، طلق بزاف. Voilà، crochet عاود طلع، طلع طلع. بزاف بزاف. Donc هنا نطلقو ال support، ليبيرو ال support moteur de 17 ولا 19؟ 16. 16 de 16. عندنا les trois boulons. Voilà. مصدي واحد، واحد راه مصدي. هو الماء. نزيدو support ال côté تاع ال moteur. Donc نديرو les tuyaux تاع المازوت. نطلق شوية. Donc باش نليبيرو ال support باش نحاو كاع. ال support تاعها شوية جاي غير. Donc لازم نوسعو عليه كاع باش نجيبلو لهنايا. نسيفليه شوية. يطلق. Tenez des santé. يبيري ال tuyau تاع الغاز. يبيري هذا هنايا هو الورا. كاين الاخر ها راه غير افوش افوش تما. Voilà. طلع اصبر، شوف حل ال volant، حل ال volant تخليها محلولة. دير contact، دير دروك غير start، دروك start برك. Débrancher la fiche carter. Donc هنايا débrancher ال fiche تاع ال carter تاع المنوض تاع ال calage. عندك ال cage هنايا، نحلو ال cage. زوج تاع les agrafes. Voilà. دور ال volant على اليمنى، دور. حيت طلع شوية الجناب فريد رمزي. زيد اصبر، عندنا ال cage la chaîne مازال صحيحة ما شاء الله. شوف هذه la chaîne تاعها تاع la maison تاع الدار، رونو ماشي رونو بول، رونو Power Grip. لا Power Grip تجي كيما d'origine. Donc طلع شوية رمزي. حلو ال support تاع les disques à pipe هنا، deux disques صغير هذا. شحال فيه؟ 5 بولونات؟ 4. وهذا disque في ال nouveau ancien يجي boulon 13. Voilà. Voilà. ديرها في الطابلة. Bon دروك عندنا نديرو ال passage de roues. نهبطو لتحت. عندنا les ventouses. حلو ال passage de roues، les ventouses كاين 3 4 4 زوج كاع. Donc هادو الا تكسروا لكم c'est jetable تعاود كي تركبوهم تجيو واحد جدد. وعندنا étoile، étoile 15 ال pare-chocs من القدام ثاني كنديفيسوه باش نطلقو ال passage de roues. Voilà. حيت ديرها فيها choc de 18. حلو la poulie. نطلقو ال poulie بها بال courroie، ال poulie تاع ال compresseur. Voilà هذه هي ال poulie تاع ال compresseur. عندنا ال cage هذا deuxième عندها les agrafes. انا مش غيبان مليح هنايا. cage تاع بلاستيك ثاني صح، هذاك ثاني محكوم بال disque هذاك. Les agrafes ما عندهاش disque بلاستيك. هنا نخدمو في 5 ديسي. Voilà. دير cinquième؟ هاي cinquième moi. لا ماهيش cinquième. ماشي cinquième. Donc ديروه هنايا cinquième. C'est bon. C'est bon. Donc هنا نجيبو les repères. Voilà. شوف. اسمع هنا. خرجنا نشوفو les repères مع بعض حمزة. لهنا عندنا ال repère هذا اللي في النقطة الصفراء، هذه النقطة اللي راهي في ال poulie. donc يجي من على برا على حساب الخط اللي في البلاستيك هنايا ال cache، وعندنا الجهة الزوجة تاع ال poulie الزوجة تانيك تاع la pompe HP. donc كيما راكم تشوفوا تجي en fleur مع boulon. donc هنايا النقطة هذه تجي على حساب ال boulon هذا. OK، donc نعلموها. نعلموها لكم، تجي en fleur ها. voilà. voilà. صحيح، هذه باينه. هذه باينه. هذه باينه. donc عندنا l'outil تاعها. l'outil تاعها، هات نشوف، هات نشوف. donc هذا l'outil spécial تاع ال calage تاع كاين اللي يدير boulon 13. donc هذا l'outil تاعها spécial. donc نديروه في الثقبه، في le trou تاع ال poulie. voilà. ندور دراجة يكالي، c'est bon، راهم calés. نهبطوا لتحت، donc نهبطوا لتحت. عندنا فيها ال repère. هي تاع ال repère هي فيها un point، هذاك ال point هذاك نعلموه. vilebrequin. voilà، تاع ال vilebrequin نعلموه تماك في ال cache تاع voilà، ال point كاينه في la poulie وال repère هاوي. donc هذيك النقطة البيضاء هذيك كان فيها un point، voilà. même هنايا كاين ال point، ما تبانش صغيره، غير انا معلمينها لكم بال effaceur. voilà، صحيت. السلام عليكم. طلعوا الفوق. طلعوا الفوق. donc عندنا طلقوا ال tendeur، طلقوا ال tendeur دروك. voilà. donc ال tendeur تاعو عنده la flèche تاعو. ها ال repère تاعو. voilà، عنده ال repère في ال cache حال 13. 13. 13. donc غير une fois ترخف ال boulon 13 يرجع لروحو. donc tendeur كي يكون ضايع يبان. donc كي نجبدوه نشوفوه روليه تشوف حمزة. tendeur ضايع. ضايع يا اسمع اسمع، راه فيه ال jeu. donc راه فيه ال jeu ويزيد يشونتي، صحيت. donc هنا يتبدل complètement مع la chaîne. donc la chaîne راهي من ليبيريا نحوها direct. زيدو ليبيريهم زيد. voilà، ليبيرات من تحت ويعاود يطلعها من الفوق. la chaîne راهي ماشية 94,000 ومازالت 91,000. 91,000 مازالت راهي مليحة. قريب. الكتبة تاعها مازالت كاينه. هذه في رجلي، ما عليناش. donc نركبو ال tendeur كما قال لك. donc هنا في زوج كيف كيف، donc d'origine في d'origine. donc اللي كان راكب à droite والجديد اللي à gauche. donc la marque تاعو Gates. donc هي la Gates كيف كيف Gates. voilà، هاي ركب. على بلاصته هذه la flèche تبع هنايا، هي في la culasse. voilà. donc la flèche عندها البلاصة تاعها مطراسيه في ال culasse. donc غير نسكنوه من بعد كي نزيروه نسيروه نعاودو تركبو la chaîne. voilà، confirmé مع tendeur. voilà. voilà، راه يخدم ال ressort تاعو ويرجع. donc نركبو la chaîne الجديدة. ود من تحت وزي. donc هنايا لتحت. ما تضيعش ال calage هذاك لتحت، voilà très bien. C'est bon هنا لتحت. قبل la chaîne تحت. C'est bon. HP c'est bon. بقات لنا منا la cam. Donc بلا ما نساوش لازم نحافظو على ال calage تاعنا، ما نخلوش poulie تدور ب les repères اللي انا دايرينهم. باش نحكم معاك هنايا دارت تحت لا voilà. ها هنايا شوفي هنا بس كبلاشة. ها نزير نزير نسيري مليح tendeur باش تدخل ال poulie ومن بعد نعاود. Donc نسعفوها غير بالعقل يا جماعة، sinon voilà دير فيها كاش ضربة ولا حاجة من بعد تولي تفزر لك. Voilà c'est bon. هسه نشوفو confirmons. اسمح لي كنا هذا مريقل، هذه هنايا مريقلة ونزيدو نكونفيرمو لتحت. Donc مريقلة. Donc نشوف ال tendeur هنا. ال tendeur باش نسيرو لازم لي ال tendeur عندنا clémaille 6 clémaille 6 clémaille 6 ندور عكس عقارب الساعة ونزير ال boulon 13. شتو نيس كبير هاك. هاي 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 la chaîne شوي واه la chaîne شوي راهي خارجة ندبروها ولا حاجة. La chaîne تدخل ال poulie. واه تبع معايا la flèche هنا فريد. ديرو على حساب Voilà voilà c'est bon. سيري ال boulon 13 فيكسي سيري مليح ونأكد. Voilà c'est bon. Donc نعاودو نركبو كلش، نحي ال cale تاعي toujours عينيا على les repères يا جماعة. نتاكد décaler la chaîne تاعك تنوض الدخان، تنوض تفيبري الموتور ولا ما تنوضش، تدور في ال vide. هادي واش يبقى لنا حمزة دروك نرجعو صوالح، نرجع ال cache plastique تحتاني. تفكرت حاجة، la pompe à eau جماعة. Donc كاين اللي يقول لك نبدلها مع ال kit. Donc la pompe à eau تقدر تمشي بها 160,000 حتى 200,000. Donc تقدر بها مادام ما فيهاش مشكل ما نبدلوهاش. على كل حال راهي تبان تحت راهي، donc ما فيهاش مشكل. كاين اللي يقول لك انا نبدلها مع ال kit. Donc انا كل واحد ودبر راسه. Voilà voilà. كيما نحينا كيما نعاودو نركبو دروك، نعاودو نمونطو كلش كيما كان. نركبو ال cage الفوقاني تاع البلاستيك، ال cage تاع la chaîne courroie distribution تاعي. Bon ال capteur اللي قلنا لكم عليه نركبو la fiche تاع ال capteur تاع المنوض، Voilà position تاع ال calage. هنايا عندنا ventouse plastique هاي باش ال cage ما يوليش يفيبري. C'est bon. طلق لنا شوية ال support، مازال support، مازال نديرو لك ال boulon جديد ولا voilà نقولو مازال. Bon جا معنا الكالي بالقرا donc تاع ال poulie. Donc هذا القديم، هذا القديم. La poulie راه عندها ال repère. واللي عندها clavette تاعها. بزاف. Voilà voilà voilà، شوف عينك. Voilà. Donc نطلعوا الفوق، نركبوا support، نعاودو نرجعوا ال support. راك تشوف. Voilà، اسمح لي نجيك منا. Donc خرجوا هذا. Donc ال support فيه شوية ضيق مع ال tuyau تاع الغاز وتاع المازوت. نرجعوا الفيديو تاع المازوت. نرخفو، نطلقو la girafe. نطلقو la girafe. Voilà. C'est bon. تبقى لنا هنايا ال support، نرجعو في بلاصتو. اجبد اجبد la girafe. Voilà. نفيكسو fixer تاع الغاز. La clim. نروحو لتحت. نعوضوها، نديرو. Donc نديرو دورة كاملة ونشوفو الموتور اللي calé ولا ما كاليش. يدور libre. C'est bon. Donc دار دورة كاملة. Calage. Donc نعاودو نرجعو لل courroie d'accessoires. نعاودو نركبوها، واللي يبغي يبدلها مع بعض ثاني كيبدلها مع بعض. Donc ثاني كي عندها ثاني خدمة وحدها. Généralement ما تبدلش مع la chaîne، هي تشد اكثر من la chaîne، تشد من 120 mille وطلع حتى ل 160 mille. ندور الدراجة باش نشوفها بلي دارت كامل. C'est bon. بقى لنا هنايا الفوق، نرجعو ال passage deux roues. نرجعوه ونطاشوه بال les attaches تاعو، les agrafes تاعه. C'est bon. واش بقى لنا دروك؟ كملنا. Donc c'est bon، نروح نوضو ونشوفو دروك. C'est pas bon. بسم الله. دروك نديرو frein à main ونوضو. Voilà, c'est bon. مكان حتى voyant في الطابلو شاعل. نروحو ل côté moteur دروك. Voilà ال moteur يدور bien. مريقل حمزة يقول لكم راه مريقل. بارك الله فيك حمزة، الله يعطيك الصحة. Voilà voilà جماعة، بارك الله فيكم على المتابعة. واللي بغى يخدم راهو الفيديو قدامه، واللي بغى par curiosité يشوف الخدمة كي دايرة ثاني كيتبع راه يشوف الفيديو. ونقول لكم نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله وبحوله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.